لي زامي السلام عليكم ومرحبا بكم في الكمالة ديال الفيديو الاولى اللي كنت بارطاجيت فيها معكم لو فواياج ديالي من بعد الحجر الصحي. دونك جوست ابري لو كونفينمون هي هذيك مشينا خرجنا سافرنا. الفيديو اللي قبل من هذا خليناه في مارسي. دونك من بعد مارسي مشينا لاكس ان بروفانس، اللي هي واحد المدينه غزاله بزاف كتحمق. هانتوما كتشوفوا هذا هي لا بلاص برينسيپال اللي بغينا نقولوا. ديما اي مدينه كتلقى فيها واحد البلاصه اللي كيتجمع فيها الشعب. هنايا هاد البلاصه هاد الشارع هذا الا بغينا نقولوا نورمالمون خاصو يكون عامر، ولكن فيكو كان الحد في العشيه دونك الناس كي قلت لكم ما كاينش الناس بزاف فين ما مشينا باسكو الناس قلال، باسكو ماشي لا بيريود دي فاكونس و سيتي جوست ابري الكونفينمون، دونك باقي الناس شويه خايفين وهذا. دونك هنايا هذه هي البلاصه فين تاع لو بلان سونتر فيل الحوان تيتو. سي جوست كو سادين باسكو فوالا ديمونش ابري ميدي، دونك سي سور كو كلشي ساد. حاليا غير القهاوي البيران و لي ريستورون هادشي وصافي د الماكله وصافي ماشي الاخر كلشي راه ساد، ولي بولونجري بيان سور. سينون كلشي راه ساد. دونك من بعد اكس ان بروفانس مشينا بتنا في مانوسك والصباح شدينا الطريق مشينا لموناكو. الوغ نهضر عاد نكمل لكم موناكو واحد البلاصه اللي غزاله بزاف. شفت فيها بزاف ديال الحوايج اللي عجبوني. الوغ ماشي بلاصه ديال ماشي نقول ما نقدرش نقول بلاصه اللي نقدر نعيش فيها باسكو سي با لو ميم نيفو. الا بغينا نقولوا انا عندي النيفو طالع بزاف عليها. نعم كتحس براسك كان انا ديما كنقول الانسان ابن بيئاته. انا كبرت في بلاصه تما بوبولير وهذا، دونك هادشي هذا ما دغيا يطلع ليا في الراس. دونك معليش، ولكن كنبغي نشوف، كنبغي نكتشف، كنبغي نعرف، كنبغي هادشي هذا كامل. دونك موناكو كنا حداها، قلنا علاش لا نمشيو نشوفوا هذاك البدخ اللي كنشوفوه في التلفازه واش بصح كاين ولا لا. باسكو هذه بلاصه كيمشيو ليها هذوك اللي ماشي شبعانين فلوس ملي شايطين عليهم كاريمون فلوس. هي بلاصه غزاله كي قلت لكم. الاركيتكتور هانتوما كتشوفوا البنايات ديالها كي دايرين، حاجه ما كتشبه الحاجه. مهم ما كتملش عينيك، ما كتملش، كتبقى غير تشوف وكتمتع عينيك. اوغوزمون ما كنتش سايقه، كنت كوتي باساجي. دونك عجبني الحال بزاف وشفت مزيان وخديت راحتي. شنو اللي بغيت نقول لكم في موناكو اللي زعما المهم من غير الاركيتكتور ومن غير لا بروبروتي ومن غير داك البنايات اللي ما شفتهم حتى في شي بلاصه واحده اخرى، من غير في موناكو، ومن غير داك الناس اللي لابسين عرفتوا داك اللي كيكونوا تيغا 4 بانغل، داك الشيء مجبد وداك الشيء مقاد المهم داك الطبقه الراقيه جدا. من غير هذاك الشيء كاين عندهم طرقان تحت الارض. هي المدينه هكا كي كتشوفوا. المهم انا كندير اكسبري كنصور حتى الطريق ساعه زعما في الطوموبيل كنصور لكم مي بين طالع هابط طالع هابط. مي تحت الارض ديال موناكو كاينين طرقان. ملي كتدخل دي تونيل كمسه ماشي كتدخل كتمشي سونس يونيك صافي حتى كتخرج كتلقى راسك في الطريق. نو كاينين الطريق لداخل فيها سي دي الباساج زعما ما عندكش حق الاسبقيه، فيها رون بوين طرقان تحت الارض. المهم هي عاليه كي كتشوفوا. ملي قلت علاش زعما دايرين طرقان تحت الارض يدروهم الفوق، قالوا لي المتر كاري في موناكو تيلمون سا كوت شير تيلمون سي دوموندي كو فضلوا انهم يبنيو فوق الارض ويديروا الطرقان تحت الارض. المهم ما عليناش. احنا كندورو دابا كنشوفوا المهم غير بالطوموبيل كنقلبوا على سكيا فيزيتي في موناكو. دونك كاين لو بور بيان سور افيك ليوت داكشي ديال الهبال، هذوك الباطويات بلي باركينغ ديال الطياره فوق منه، زعما تجيب الطياره ديالك توقف فوق الباطو ديالك وتهبط للساره ولا شنو غادي دير. المهم ما عليناش. هذه حاجه عاديه ماشي مشكل. ما عرفتش كاع شنو كنت باغا نقول لكم. دونك كاين لو بور ومن بعد لو بور كاين لو بالي دو برانس وكاين الموزي. زعما ما كاينش شي حاجه اللي كثيره اللي تفيزيتا هنايا. ديجا هي بلاصه اللي زوينه بزاف كي قلت لكم.
دونك مشينا كمام الموزي، ما دخلناش باسكو معنا الدراري صغار، دونك ما فكرناش كاع ندخلو. ديجا سبق لينا درناها مع الولد ديالي الكبير اللي كان في عمرو ديك الساعه عامين ولا ما كاملاش، دغيا كان كيمل كان كيعيا. مهم دونك هاد المره هادي جوج، دونك قلنا نيات ما غاديش ندخلو. دونك ما دخلناش الموزي، ولكن صورته من على برا. حيت ملي كطابي موناكو، ملي كنطابيو موناكو في سوغ انترنيت كتخرج لنا داك التصويره اللي غادي تشوفوا دابا في لا فيديو اللي بارطاجيتها معكم. دونك الطرقان كي قلت لكم فوق الارض وتحت الارض. ابري كاين البالي دو برانس، دابا تشوفوه من بعد. دونك ما غاديش نحرق لي زيتاب، غادي نخليه. وهنايا غادي نبقاو غاديين مع الطريق حتى غنخرجوا نيشان في الباركينغ. دونك تلفنا شويه باش ما نكذبش، ولكن سيتي مال بوغ امبيان. دونك تلفنا ولكن شفنا بعويناتنا با مال دو شوز. زعما هكا المدينه كي دايره، البنايات كي دايرين، بزاف ديال الحوايج الحاصل. دونك باش ما نبقاش نهضر بزاف، غادي نخليكم تفرجوا في لا فيديو مع الموسيقى. وملي نحتاج الكومونتير غادي نقولوا، ملي تكون زعما شي حاجه اللي خاصني نقولها راه غادي نقولها لكم. واحد الحاجه واحده اخرى، شفت دي فواتور طوموبيلات اللي ما عمرني ما شفتهم في شي بلاصه واحده اخرى. ما كنهضرش على داك لي مارك اللي كنعرفوا حنا كاملين، اللي كنقولوا واو بي ام ولا واو اودي ولا هادي. نو دي مارك اللي ما كنعرفوهمش، اللي انا بعدا كنهضر على راسي ما كنعرفوهمش. المهم ما صورت كل شيء مالوغوزمون ما كيكونش عندي ديما التليفون في يدي باش نصور. دوكو فوالا انا كنقولها لكم. و ها واحد مثلا، ولكن المهم ماشي ما معروفاش كاع، ولكن المهم بيرسونيلمون ما كنعرفش هاد الماركه هادي. المهم ما عليناش. دونك قلت لكم غادي نخلي الموسيقى كدوز وانتم كتفرجوا في لا فيديو. ملي نحتاج ندير كومونتير راه غادي، ملي تحتاج شي حاجه اللي نقولها راه غادي نقولها لكم. بون هنايا كيبان لكم اليوت، كيبانوا من بعيد تيلمون كبارين. هذا هو لو بور. بون سا نا ريان افوار افيك لو بور دو مارسيل. سي بلو بوتي، ولكن ما عرفتش واش سي بلو بوتي ولا تيلمون اليوت سون انورم. ما عرفتش واش كيبان زعما لا طاي ريال ديالهم هكا بالتليفون ولا لا، ولكن تيلمون سون immense que كنقول لو بور لي بوتي، ولكن ابارامون ما صغيرش، راه غير هما اللي كبارين بزاف. دونك هذا هو لو بور ديال موناكو. هادو هما اليوت دو فو ديال الهبال اللي قلت لكم عليهم. ملي غادي نطلعوا نديروا ان فيو من الفوق تما كيبانوا حسن. هنايا المهم كاين المنظر زوين، ولكن ماشي بحال ملي كنشوفوا الحاجه من الفوق. فوالا هنايا وصلنا للباركينغ اللي غايدينا. دونك لو بالي دو برانس المهم مكتوب بالي دو برانس والموزي اي لا فيي فيل. دونك هادشي كامل غادي نمشيو نشوفوه. و اغوش خلينا لو بور، دونك هو اللي كنا فيه دابا، اللي صورته دابا قبل ما نمشيو للباركينغ. فوالا لا فيو الي جوست مانيفيك. انا بعدا كنت موحشه لريحه البحر والجو ديال البحر، باسكو قبل من الكونفينمون من العام اللي فات تقريبا ما بحال كاع الناس من صيف العام الاخر ما شميت ريحه البحر. دونك لا فريمون سا ما في فريمون بليزير. وسورتو كو الماء كيبان لكم مزرق، الحال كان مزيان باسكو ملي بدينا الفواياج ما كانش الحال مزيان. هنايا ادغوات هادشي اللي كيبان لكم هذا هو الباركينغ. سي ميم لو باركينغ خاسرين عليه الفلوس. ميم لو باركينغ اللي تري بيان في. هو هاد الباركينغ هذا هو براسو مونيمون. دونك سي فريمون سي تري جولي. والداخل ما صورتش، من الداخل سي مانيفيك. هذا هو الموزي اللي قلت لكم ما دخلناش ليه. هذه لا فيو اللي عاطيه على البحر، وعنده اون اوتر فيو اللي عاطيه على لا فيي فيل اللي هي غادي نمشيو ليها. ما عرفتش صورتها ولا لا،
ما بقيتش عاقله مزيان، مي سيغمون غادي يكون عندي فيها هكا اون تيت، غيكون عندي دي فوتو ديال دو لوت كوتي. مي هذا هو الموزي كونط نتا ملي كديروا موناكو في انترنت اوبليجي غادي تشوفوا هاد التصويره هادي، اوبليجي. دونك هنايا سي لو بالي، لو بالي دو برانس. كي كتشوفوا الناس زعما هاد الحديدات اللي دايرين سي بور لي فواتور باش ما يدخلوش، مي سينون يا با دو بروبليم زعما لا سيركولاسيون ديال الناس يدوزو ملي ما بغاو، ما كاينش كيهضر معاهم. يا دي بوليسي بيان سور، ما صورتهمش باسكو جو كوا كو جي با الدروا، ما عرفتش، مي ما صورتهمش دو توت فاصون اللي واقفين، مي بعادين على الباب ديال البالي. ما باينينش كاع، هكا كتشوفوا الباب ديال البالي ها هو، مي ما حدا حتى شي بوليسي واقفين مي بعاد، والناس كيسيركليو كيف ما بغاو. يا بيرسون كي حتى حد ما يجي عندك يقولك فين غادي ولا هذا، نو، بنادم كيتمشى عادي. هذه هي لا فيو اللي قلت لكم من الفوق. دونك ما كيبانوش لي هذوك اليوت اللي كاينين من او فون، ما كيبانوش عندهم سور لي توا عندهم دي باركينغ بور اللي عندهم فين تحبس لافيون ولا ليليكوبتر ولا جو سي با، ما عرفتش ديال داكشي، مي غادي يكون ديال لي فول بريفي. صافي هذه لا فيو اللي عندنا من الفوق. هاد لا فيو هذه لو بالي دو برانس عنده دو فيو، عنده هذيك اللي قدامه وعنده اون فيو من هنا كيشوف هادشي كامل اللي حنا كنشوفوه دابا. سي جوست مانيفيك. بقينا هنايا تقريبا اون دميير على الطول ديال هذا، كنمشيو كنوقفو تيلمون سي جولي، تيلمون سي بو، لي مونتاني، الماء، كلشي كاين، اون بليس لاركيتكتور يعني جوست مانيفيك كي قلت لكم. وكاينين هادو حتى هما حدا البالي، سي زعما ديال لي كانون، مي زعما سي جوست زعما ديكور وصافي. فوالا هذا هو لو بور ديال موناكو، وهذه هي موناكو. المهم بالعين المجرده بيان سور سي توجور ميور، ديما حسن ملي كتشوف بعينيك وملي كتشوف بالكاميرا، مي ميم بالكاميرا سا سو فوا كو كاين ما يتشاف. بون هيا غادي نحبس الموسيقى، غادي نخليكم تسمعوا ديال الموسيقى ديال الكاميرا، دونك ما غاديش نهضر. بون ديجولي رديت لكم الموسيقى ديال انترنت، غادي نقص شويه الصوت. الوغ لا حنا مشينا لنيس، هادشي كامل في نيس، دونك بعد موناكو مشينا غادي نباتو في نيس ان شاء الله. الوغ بور لي زوتيل وهذا ما كنصورهمش، ما كان جو تروف با لانتيري. سيتي NH Hotel ou Novotel je crois. حنايا on préfère NH Hotel, ils sont propres, ils sont propres. المهم كما كنمشيو في لوروب سي توجور لو ميم، سي NH Hotel. هاد المره بدلنا مي سيتي با تيريبل نوفوتيل. دونك فوالا لي بلايص ديالهم شوفوا في انترنت ديال نيس، واحد ما كانش بعيد
ونيس سي اون تري تري بيل فيل. ابري لي زوتيل سي با كل مره في اوروبا نورمالمون ما كاينش مشكل. دونك داكشي كيكون مكتوب في انترنت هو اللي كتلقاه، ما كيكونش مشكل كبير في اون تيرم دوتيل. داكشي علاش ما جو فوا با لونتيغي باش نقول لكم زعما كاع هادشي. ولكن اللي بغى لي زانفورماسيون يقول لي خلي كومونتير وانا غادي نجاوبو بيان ايفيدامون. دونك هنايا نيس هي اللي كتشوفوا سي تري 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 جولي فيل. حمقاتني مي فريمون. هنايا الناس كاينين بزايد، كان 2 3 جو كرو نو 2 المهم مبقيتش عاقله 2 ولا 3. هادي سي لابرا دي زونغلي كيقولوا ليها هاد لاكوت كامله لي تري بيان طرافايي، ما عرفتش شحال فيها ديال لي كيلومتر. دونك تمشينا حتى عينا ابري سيتي لا فان لا جورني. دونك ما عملناش، دينا الدراري ما عملناش، دوزنا شويه on a profité. الدراري لعبوا شويه في الرمله، ما كاينش رمله، هي دي غاليد بحال الصم صغيور. دونك صافي on a profité بحال الناس اللي كيجيو حتى الاخر ديال النهار. ما عملناش. تسالينا في نيس شويه. عندهم دي بارك ديال فين يلعبوا الدراري، مي ما عمرني ما شفتهم هنايا في اوروبا، ما عمرني ما شفتهم في شي مدينه واحده اخرى. سي بروبر، سي بيان طرافايي، فرانشمون برافو لي نيسوا، غزاله المدينه ديالهم. المهم من بعد نيس بتنا فيها، دونك بتنا فيها واحد الليله، ومن بعد مشينا شدينا الطريق. هذه انتيب اون بتيت فيل اللي جات على الطريق ديال فين كنا غاديين. دونك انتيب ما خليتش فيها بزاف ديال التصاور، هي هادشي اللي كتشوفوا. حيت جاو من بعد غادي يجيو المدن اللي غادي نقول لكم وحده وحده. دونك اوبليجي غادي نديرو دوره فيهم، غادي نشوفوا. انتيب ما حبسناش باش ما نكذبش، غير الطوموبيل صورت لكم شويه، وحبسنا غير في هذيك اللقطه اللي فيها انا على برا، مي زعما في هذيك لا فيو، ولكن ما كاينش با غون شوز افوار. هذاك الشيء اللي كاين هو هادشي اللي صورت لكم. ابري سا ريست اون بيتيت فيل كوتيير، زعما اللي الناس يمشيو ليها على قبل البحر وهذا وصافي. وهنايا من بعد مشينا لكان. كان هذا هو الاوتيل فين كنا دونك كنكذب. مشينا لكان. دونك هذاك هو تابي روج اللي كنت قلت لكم، خديت فيه جوست لا فوتو باسكو من بعد تبعوني الدراري، دونك ما غاديش نقدر وليداتي ما نقدرش نصورهم، جو بريفير با. من بعد مشيت حطيت يدي تالمون وليت مشهوره، انا مشيت خليت لا تراس ديال يدي. نو سي با فري. المهم هذا هو داكشي اللي كيوريونا. دونك اون بلي بروبرو ما كيوريو لينا باسكو كيكونوا غاسلينو على حساب لي ستار، ولكن ما كانوش عارفيني غاديه، داكشي علاش ما غسلوش. قالوا لينا كاين المارشي ديال كان. دونك مشينا نشوفوا لي بيش ا 5 اورو. بون سي با انورم. ومشينا حبيب بريمور. دونك تقضينا شويه دي بتي تروك هكا، دي فروي وهذا. جينا ايوا ils ont les mêmes goûts que هادو اللي كنشريو ايا. نو كنضحك، مي سيتي بون الحمد لله. دونك on a profité, on a passé la journée الحمد لله. مشينا هذا لو كازينو. دونك كان ما فيهاش بزاف حتى هي بيان سور ان بور اوبليغاتوار افيك دي يوت اي تو. كاع البلايص اللي كيمشيو ليها لي ستار لي ريش فهاد البلايص هادو كاع اللي دارنا فيهم بلايص ديال كيمشيو لهم بزاف لي جون بلاندي. دوكو كاينين دي بور بور اليوت فيهم كاملين تقريبا. ميم انتيب هي اون بتيت فيل وتا هي فيها لو بور ديالها. دونك كاع هاد البلاصه هادي كلها مصوبه على اساس تستقطب السياح اللي دون سيغتين كاتيجوري اون فادير، ماشي من الطرف. من بعد ما تسالينا ودرنا وتصورنا في طابي روج ومشينا للمارشي وكلشي دينا الدراري يتبحروا شويه، لحقاش ما يمكنش يشوفوا الماء وما يدخلوش، سورتو ك الجو كان زوين بزاف. دونك حبسنا ارتاحينا، الدراري حاموا شويه. الدراري صغار دغيا كيبغيو يمشيو للماء، دغيا كيعياو. دونك صبرنا معاهم واحد 2 ولا 3 من بعد الغداء عاد غادي نتحركوا ان شاء الله. اي جي بروفيتي بور فيلمي ان تو بتي بو. بون بعت على الناس شويه كمان كيف العاده، عاد صورت فيت في. فوالا هذه لا بلاج ديال كان. واحد الحاجه اللي هنا في اوروبا المهم غادي تلاحظوها في كاع لي بلاج الا بانوا لكم مازال، هو انه ما كاينش لي باراسول، ما عندهمش الثقافه ديال الباراسول، كيمشي للبحر باش يتبرونزا. فوالا دونك هذا لوتيل ديال لي ستار. ما مشيناش ليه بيان ايفيدامون،
on n'a pas le budget pour. Et شنو بغيت نقول لكم هما لي مارك. alors Cartier les grandes marques كاملين كاينين في alors في موناكو ما شفتش باش ما نقول شي حاجه اللي ما شفتهاش ولكن alors لا في كان سان تروبي من بعد غادي تشوفوا لي غراند مارك كاملين كارتيي ديور شانيل لوي فيتون المهم كاع داك لي غراند مارك اللي كتعرفوا اللي ما كتعرفوش كلهم كاينين على طول ديال ديال الشانطي ديال لا غراند افوني اللي كاين فيها هاد لوطيل هذا وقدامها كاين لو بور وكاين ولا بلاج كلشي حدا كلشي كانت اون بيتيت فيلا ما كبيراش بزاف مي حتى هي باينه فيها غاليه بزاف في المعيشه ديالها غير من المارشي كيعطي الخبار تمشي للمارشي كتعرف النيفو كي داير صافي كي قلت لكم كاينين كاع لي مارك هما هادو مصفين يا غوتشي يا شانيل الحاصل كاين كلشي اللي بغى شي حاجه غادي يلقاها في هاد الشانطي هذا ما عندوش لاش يمشي يدور في بلاصه واحده اخرى دونك فوالا جي بروفيتي بور فيلمي ان بتي بو باش لا غراند افوني ديال كان هيا ديور ما عرفتش واش على كاع لي زيتاج ولا غير لتحت ما نكذبش عليكم ما دخلتش لي بوتيك شفتهم غير من الطريق شانيل المهم كاع لي مارك الحاصل voilà le petit port il est là Et là, on est à Sainte-Maxime. mais je crois on est à Sainte-Maxime et ما حسناش غير جنا من بعد Sainte-Maxime كاين سان رافائيل هادو كلهم في الطريق ديال سان تروبي وانا باغا نمشي لسان تروبي دونك ديستيناسيون سان تروبي ودابا حنا في سان تروبي دونك في سان تروبي دونك ديجا غادي نقول لكم بلي راه غادي ندير لكم واحد الكاطو اللي معروف بزاف ديال هاد البلاصه هادي ديال سان تروبي اللي هي لا تروبيزيان سي ان غاتو سي بريوش فوغي على كريم دابا نديرها باسكو انا خصني نطيب لكم خصني ندير لكم دي فيديو ديال الكوزينه دونك غادي نبارطاجي معكم لا سبيسياليتي ديال سان تروبي اللي كتجي غزاله بزاف ما عليناش دونك دابا حنا في سان تروبي هذا هو الوجه ديالها الا بغينا نقولوا من بعد غادي نوريكم غادي ندخلوا لورز ناقي سي une petite ville انا كنت كنتسنى شي حاجه اللي ما كايناش c'est vrai que c'est joli le port il est magnifique rien à dire c'est propre encore une fois مي زعما ملي جيت ليها ماشي هادشي اللي كنت كنتسنى سورتو كو شفتها من بعد كان من بعد موناكو دونك جاتني بحال شويه حقيره المهم سي با لو بون تيرم مي فهمتوني اش كنقول سي une ville de pêcheurs واقيلا جات ليها هذه ليستوار ديال سان تروبي باش غادي تعرف بزاف جات ليها اون ستار ولا شي واحد اللي معروف عجباتو بدا كيجيب معاه صحابو مشهورين اي انسي دو سويت حتى ولات سان تروبي سي ان اندروا اللي كيمشيو ليه شكون وشكون لي ستار اي دايوغ ملي كنا كانوا لي جوار ديال باريس سان جيرمان واقيلا المهم انا ما كنعرفهمش ولكن سولت ما شفتهم في ان يوت والناس كلشي حاضيهم ايتو دونك سولت قالوا لي سي لي جوار ديال سان تروبي وكانوا عطاونا بوغ زعما ما عرفتش كان شي ماتش ولا شي حاجه ما عرفتش المهم عطاونا بوغ سوبورتي زعما باش دي تروك ديال التيران باش زعما بوغ لي سوبورتور وداكشي المهم عليناش هذه سي اون بارونتيز دونك هذه هي سان تروبي ديريير بصح سي اون فيل دو بيشور لي صغيره البني ديالها ها هو فكرني شويه في الودايه في الرباط غير حنا عندنا الديور زرقين وما عندهم هذا اللون هذا بحال ديال مراكش مي زعما الديور هكاك مجموعين دروبه حومات ما زعما ولكن تيلمون بيان في اونكور اون فوا كو كتحس براسك في بلاصه اللي زوينه ولكن كي قلت لكم ما كنت كنتوقع ما احسن بزاف من هذا الشيء المهم حنايا on n'est pas des gens qui font la fête le soir mais pour les gens qui font la fête apparemment c'est la bonne destination ou c'était pas la période des vacances encore une fois donc les canaux les touristes les canaux بحالنا اللي ما عندهم ما يدار واللي وليداتهم صغار ليكول ما كايناش هما ما خدامينش فوالا هذه هي سان تروبي كي قلت لكم غادي ندير لكم واحد لا غوسيت اللي غادي تعجبكم بزاف لا تروبيزيان
سبيسياليتي ديال هاد البلاصه هادي. وان شاء الله غادي تعجبكم. بون الفيديو قرب يسالي ورا سان تروبي غادي نمشيو، غادي نباتو في نيس. ما عقلش كاع كي درنا لو سيجور، مي غادي نمشيو وي فوالا غادي نباتو في نيس، ورا نيس غادي نمشيو نيشان نو يا ربي تسمح ليا جالي دير نيمبورط كوا. من هنا غادي نعاودو نرجعو نباتو في مارسي، ومن مارسي عاد غادي نكملو الطريق. غادي قسمنا شويه الطريق في لالي او في الغوتور. ارتاحينا في مارسي قبل ما نشدو الطريق للدار، وما مشيناش نيشان. دزنا لمونبوليي اللي حتى هي المدينه اللي معروفه، وكنت باغا ندير فيها دوره ونشوفها. دونك داكشي اللي درنا. دونك فوالا هذه هي سان تروبي اللي كنسمعوا عليها بزاف، وما كيبيروناش هادشي هذا في زعما في لي ريبورتاج ولا هذا، كيبينونا غير البلايص اللي فيهم لي فيت لي سواري تو. دونك فوالا سي اون فيل دو بيشور اللي عاديه، ما بقاتش جو بونس با واش بقى زعما فيها السياده، باقيين فيها لي بيشور. غادي ندخلوا لواحد البلاصه فين كيبيعوا الحوت. المهم سيتي با لو جور ديال لا فونت ديال الحوت باسكو سيتي صافي سيتي نيتوايي. اقسم بالله يا با الريحه د الحوت في بارتو سان تروبي كامله. غادي ندخلوا في البلاصه فين كينقيوه هيتو، ما كايناش الريحه، ما كاينش مش كيدور الحصول. سي با لو سوجي مي سي جوست بور فو دير كو سي فريمون بروبر. هاي بلاصه ديال الحوت اون ديغي داخلين الحمام تالمون سي بروبر. صافي حنا هضرنا هنايا دابا دخلنا درنا اللور ديال سان تروبي، ماشي ما بقيناش على لا كوت. مي هنايا اوسي يا لي غراند مارك، يا تو سكو فو فولي. وفوالا هذه هي سان تروبي كي قلت لكم. هذا مكان. من بعد هذه غادي نمشيو نباتو في مارسي، اي لو لوندومان غادي نمشيو لمونبوليي. غادي نتغداو فيها باش نهرسوا الطريق اونكور اون فوا باسكو الدراري صغار دغيا كيعياو في الطوموبيل. شنو بغيت نقول لكم عاوتاني؟ صافي هادشي اللي كاين. الفيديو قربات تسالي. ملي غادي نكونوا غاديين من بين مارسي و مونبوليي غادي ندخلوا من دي بتيت غوت، غادي ناخذوا لي غوت صغيورين، و طحنا في لي كامارغي. ما عرفتش كي كيقولوا لهم عاوتاني. المهم لي كامارغي واسي بحال شي قبيله ولا هذا اللي عجبتني بزاف. دونك هذه مونبوليي خديت فيها غير تصاور، ما درتش اون فيديو. شكرا على المتابعه، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون على الكوزينه. ديروا لي لايك وخليوا لي كومونتير، وشكرا بزاف.